ومرحبا بكم في قناتي زينب الدريمي. جي ما قررت انني نشارك معكم طريقه الجبن البيتي، سهلة وزوينه ومجربه. وقبل من هادشي كامل دخلوا القناة ديالي، اشتركوا بها وفعلوا الجرس ديما نبقى نحط لكم الجديد والمفيد والناجح 100%. مهم هذه وصفه مجربه، شحال مرة درتها، يعني راه زوينة بالنسبة اللي ما موفرش عنده الجبن او لا ما كاينش في الدار، يعني كيعطي واحد النكهة زوينة مالحة من داك الشرف، يعني من عندي زعما spécial. المهم كنديروا البيتزا ديالنا، منها غنطيبوها، كنحطوا عليها هاد الصلصه ديالتنا بديل الجبن البيتي. هي عبارة عن نص كاس ديال الحليب زائد فرماجه، درتي كاس حليب كتزيدي فرماجه ثانية، كنخلطوا المكونات وكنحطهم على البيتزا، يعني كتعطي واحد الملوحه رائعة ما نقولش لكم عليه. المهم نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.